أهلا بيكم في الحلقة الثالثة من سلسلة حلقات إزاي تفكر بالصين. معاكم سارة محمد. في الحلقتين اللي فاتوا اتعلمنا مع بعض إزاي نستخدم الأدوات الصح للتفكير بالصين. اتكلمنا عن أنواع الجمل الأساسية وتعلمنا الجملة الاسمية والجملة الوصفية والجملة الفعلية. أنصحكم لو لسه ما شفتوش الحلقة دي تروحوا تشوفوها عشان تكمل الصورة بالنسبة لكم. النهاردة بقى هنركز على الجملة العددية واللي تعتبر واحدة من الأساسيات اللي الناس كتير جدا بتتلخبط فيها، سواء في ترتيب الجملة أو استخدام الأرقام بشكل صحيح أو اختيار كلمات القياس المناسب. في الفيديو ده هنتعلم الموضوع خطوة بخطوة وهنحل كل المشاكل اللي ممكن تواجهكم بمثال وتمارين تفاعلية، فجهزوا نفسكم وورقة وقلم وركزوا معايا. أول حاجة هنشرح يعني إيه الجملة العددية. ببساطة كده الجملة العددية هي أي جملة فيها كمية حاجة معينة، زي مثلا بدل ما تقول كتاب هنقول 3 كتب أو 5 أقلام. فعندنا في اللغة الصينية هنقولها إزاي؟ أول حاجة هنجيب العدد، بعد كده حاجة عندنا في اللغة الصينية اسمها كلمة القياس اللي هي ليانس، بعد كده الشيء اللي احنا هنعده ده. فلو عايزين نقول 3 كتب هنجيب أول حاجة العدد اللي هو سان، والكلمة الكمية بتاعتها بتاعت كتاب بن، والكتاب يعني شو، فهنقول سان بن شو، سان بن شو 3 كتب. طب لو عايزين نقول 5 تفاحات، 5 يعني وو. طيب التفاحة بينجو، طب كلمة الكمية بتاعت التفاحة ج، هنقول ووجا بينجو، ووجا بينجو. طب عايزين نقول 7 أقلام، أقلام يعني بي، وكلمة الكمية بتاعت أقلام ج، و7 يعني تشي، فهنقول تشي جي بي، تشي جي بي 7 أقلام. طب عايزين نقول شخصين، شخصين شخص يعني رين، وكلمة الكمية بتاعت رين ج، والاتنين هي اتنين في اللغة الصينية يعني ار، بس لما هنيجي نستخدمها للعدد حاجة معينة فهنقول ليانج، فهتبقى الكلمة أو العبارة ليانجرين، ليانجرين. أكيد الدنيا مش واضحة أوي بالنسبة، عشان توضح لازم في 3 حاجات تبقى عارف. أول حاجة الأرقام في اللغة الصينية، ودي اللي هنتعلمها دلوقتي، وبرضو هناخد جزء منها واللي هي وحدة القياس أو أشهر كلمات القياس اللي بنستخدمها في اللغة الصينية. تالت حاجة اللي هي الأسماء أو المفردات، يعني الاسم ده بيجي معاه كلمة كمية ايه، ودي بتيجي مع الخبرة وانك تستخدم جمل كتير وانك تحفظ جمل كتير. ما تشغلش بالك وتقول هو انا هفضل احفظ كلمة كمية لكل اسم، كل اسم هحفظ له كلمة الكمية. هقولك ما تقلقش من الحتة دي خالص، انت بعد كده هتحفظهم، لان دي اسهل حاجة، انك بعد كده من كتر تكرار الجملة انت اصلا هتقولها كده كده من غير ما تفكر هي الاسم ده كلمة الكمية بتاعته ايه، غير لو كلمة جديدة عليك هتضطر تبحث، او ممكن كمان مع خبرتك في اللغة الصينية تبقى عارف الحاجة دي ممكن تيجي معاها كلمة كمية ايه. طيب أول حاجة هنبدأ بيها وهي الأرقام الأساسية. هنتعلم الأرقام الأساسية باللغة الصينية عشان نعرف أصلا نعمل جملة عددية. يلا بينا، هقول الرقم وانتوا كرروه ورايا عشان تحفظوه. الأرقام سهلة جدا والرموز بتاعتها كمان سهلة جدا. إي واحد، إي واحد، آر 2، آر 2، سان 3، سان 3، س 4، س 4، و 5، و 5، ليو 6، ليو 6، تي 7، تي 7، با 8، با 8، 9 9، 9 9، 10 10، 10. اتمنى انكم تكونوا كررتوا الكلمات وانا بقولها عشان يبقى سهل بالنسبه لكم وتحفظوها. ودي الارقام. عايزه اقول لكم ان مفاجاه ان انت لو حفظت لغايه 10 دي ده بعد كده كل الارقام بالنسبه لك سهله، ان في اللغه الصينيه احنا بس بنبدلهم. هشرحها لكم شويه كده، بس قبل ما اشرحها لكم حابه اوضح لكم ان العلامات بتاعه الايد دي هي رموز الارقام باللغه الصينيه. يعني مثلا لو حد عمل لك رقم كده اللي هي ليو زي ما واضح في الفيديو، فاعرف الحركه دي عندهم رقم 6 ليو. لو عمل لك الحركه اللي هي بتاعت تي فدي رقم 7، مش لازم يقولها، هو ممكن يعمل لك الحركه دي فده كده رقم 7. هم عندهم الارقام هي دي الرموز بتاعتهم ليها بالايد. طيب لما ندخل على الارقام الكبيره هنقول ايه؟ لو عايزين نقول 11 هنقول ش اللي هي بتاعت 10 ونحط بعديها واحد فنقول ش اي. طب عايزين نقول 12 ش اللي هي بتاعت 10 ونحط بعديها 2 اللي هي ار فهنقول ش ار، وهكذا بقى. عشان كده كنت بقول لكم ان انتوا لو حفظتوا لغايه 10 فانتوا بالنسبه للغه الصينيه انتوا حفظتوا يعتبر الارقام كلها. نكمل تاني، لو قلنا 11 هنقول ش اي، ش ار، ش سان، ش س. ش س اللي هي ايه؟ ها اللي
اللي عرف يقول في الكومنتات 14 15 16 17 18 19. طب اللي عارف 19 في الكومنتات يقول ايه 19. طيب وصلنا لغاية عايزين نقول بقى رقم 20. رقم 20 يعني اللي هو 2 و10، ف2 و10، 2 يعني ايه R، و10 يعني ايه ش. طب انا عايزة اقول 21 فاقول R اللي هي 2 اللي هي العشر يعني اللي هو الش، والواحد اللي هو ايه. هو ده الترتيب، فهنقول 21 23 24 25 26. طيب اللي يعرف يقول ازاي 30 لغاية دي كده 29. طب عايزين نقول 30 هبسطها لكم. 30 يعني 3 والعشر اللي هو رقم 10 اللي هو نطق 10 او رمز 10 وهو بس كده 30 وهكذا 30 31 32. اللي يعرف يقول في الكومنتات. طيب عايزين نقول 100. 100 يعني باي، فهنقول اي باي 100. ايه هي كلمات القياس؟ وقلنا ان الكلمات القياس اللي ليها دي اللي بتساعدنا نربط الارقام بالاشياء بطريقه صح. كل حاجه ليها كلمه قياس مناسبه، ومش هنقول كل حاجه، كل مجموعه من الحاجات ليها كلمه قياس مناسبه. طيب اشهر الكلمات عندنا في اللغه الصينيه هو الرمز ج، وج دي وحده بنستخدمها للاشخاص والاشياء. يعني بص لو انت احترت خالص ومعرفتش كلمه الكميه بتاعت الحاجه دي قول ج، وهم في الصينيين عشان بيبقوا عارفين ان انت لسه مبتدئ بيعدوها لك، بس هي ما بتبقاش صح في كل الحالات. فانا عايزه اقول 3 اشخاص. 3 يعني ايه سان، واشخاص وشخص احنا عرفنا ان هو الرن، فكلمه الكميه بتاعت رن ج، هنقول 3个人 3个人 3个苹果 3个苹果. اللي يعرف 3个苹果 معناها ايه يكتب لي في الكومنتات. طيب للكتب والمجلات بنستخدم وحدة قياس ايه بن زي لما قلنا 3本书 3本书 6本书 6本书. واللي يعرف برضو الجملة دي يكتب لي في الكومنتات. انا عايزة ان انتوا تستوعبوا وتفهموا القاعدة الاساسية وتبقوا حاسين ان الموضوع سهل بالنسبة لكم، او اسمعوا عيدوا الفيديو من تاني وهتلاقوا نفسكم الموضوع، او ركزوا اكتر في الفيديو هتلاقوا ان انتوا عرفتوا تجيبوها ان شاء الله. طيب لو حاجة مسطحة زي الورق او السرير بنستخدم لها كلمة كمية جون جون. طيب الفلوس قطع، الحاجات القطع كده بنستخدمها كلمة كمية ايه بقى كواي كواي. طب والأقلام ج لما قلنا تشي يعني 7 أقلام. طيب الأشياء الطويلة زي الملابس والأنهار والشوارع بنستخدم تياو تياو. إي تياو لو يعني شارع، إي تياو لو شارع واحد، 2 تياو لو شارعين، 3 تياو لو 3 شوارع. تمام كده. طيب ناخد مثالين كمان. فأنا عايزة أقول أنا عندي تفاحتين، و اللي هو أنا عندي أو أملك الفعل اللي بنستخدمه، فعندي أو أملك يو وي 2 يعني ليان، وكلمة الكمية ك، والتفاحة يعني بينجو 我有2个苹果. طبعا هنلاحظ ان الجملة دي جملة عددية تركيبها عددي وتركيبها فعلي. يعني ايه فعلي؟ يعني في فعل في الجملة. طب فين الفعل هنا؟ رمز كلمة يو، عندي أملك يو هنا الفعل، فدي مش جملة اسمية. طب هو ينفع جملة فعلية مع جملة عددية؟ اقول لك لان احنا هنا بنتكلم عن تركيب، بنتكلم عن شكل الجملة، فعادي ممكن الجملة العددية في الجملة الفعلية والجملة الوصفية مع الجملة العددية والفعلية. ان الجملة الصينية جملة ممتدة، يعني جملة طويلة. لما هنيجي نتكلم بعد كده عن الجمل هنعرف ان احنا عندنا حاجة اسمها جملة بسيطة وجملة مركبة. ده من حيث الشكل بقى، ان ازاي نحط كل اللي احنا اتعلمناه دي في جملة طويلة وترتب ايه اللي بيتحط في الاول وبعد ايه وبعد كده ايه وبعد كده ايه. دي الجملة الطويلة في الجملة الصينية. بس احنا هنا بقى بنتعلم الاساس. يعني انت لو ماشي معايا خطوة بخطوة فانت هتتعلم الاساس. اتعلمنا الاول ازاي نستخدم جمله بسيطه متكونه من اسم مبتدا وخبر، وبعد كده اتعلمنا ازاي نستخدم جمله وصفيه متكونه من اسم وصفه، وخدنا جمله فعليه فاعل وفعل ومفعول. والنهارده بنكمل وبنتكلم عن الجمله العدديه. طيب مثال تاني هو اشترى 5. هو خدناها في الجمل الفيديوهات اللي فاتت. اشترى معي لا دي استخدمناها عشان الماضي، ودي برضو هنشرحها في الحلقات الجاية بإذن الله. وميلة 5 قولوا يلا 5 وكلمة الكمية بتاعت كتاب بن، وكتاب يعني الشو وميلة وبن شو. طيب آخر حاجة معانا هنتكلم فيها عشان الفيديو ما يطولش معانا، إن شاء الله هعمل جزء تاني للأرقام لأن في
جزء تاني للأرقام هنعمله بإذن الله في الحلقة الجاية، وهو ترتيب الأرقام في اللغة الصينية. يعني أنا عايزة أقول هو طلع الأول، هو طلع التاني، هو طلع التالت، هقولها إزاي؟ قبل الرقم هنستخدم هنقول حاجة اسمها دي، وبعد كده نقول هو أنهي رقم في الأرقام. فمثلا هنقول، عايزة أقول الأول هنقول دي إي دي ار دي سان دي إي دي ار دي سان. زي مثلا عايزة أقول هو أول شخص وصل، عايزة أقول هو أول شخص وصل، هنقولها إزاي؟ 他是 اللي هو يكون، دي إيجا أول واحد، دي اللي هي الكلمة بتاعت الترتيب، والإي الرقم، والج كلمة الكمية بتاعت الشخص، ودرن هو أول واحد. آخر حاجة هنتدرب مع بعض مثالين، وأتمنى إن انتوا تجاوبوني في الكومنتات. أول مثال معانا لو عايزين نقول 5 كتب، هنقولها ازاي باللغة الصينية؟ ثواني وهرجع لكم تاني. أهلا بيكم، رجعت لكم تاني. لو حبينا نقول 5 كتب هنقول ايه؟ 5 يعني وكتب وكتاب يعني شو. طب كلمة القياس بتاع الكتاب بن، فهنقول بن شو. برافو لكل من عرف يجيبها. طيب تاني مثال معانا، أنا أتناول تفاحتين. كلمة أتناول خدناها في الفيديو اللي فات، وتفاحتين خدناها في الفيديو ده واللي فات. سيبكوا كده ثواني وارجع لكم تاني. أهلا بيكم ورجعت لكم تاني. والإجابة على السؤال ده، أنا أتناول تفاحتين. أنا أتناول اللي هو آكل طيب تفاحتين يعني 2، واتنين قلنا لما بنستخدم بعدها كلمة كمية هنستخدم ليان، فهنقول ليان. وتفاح بينجو، وكلمة الكمية جوف، هنقول 我吃两苹果. أنا أتناول تفاحتين. طيب قبل ما أختم معاكم الفيديو ده، أحب أختم بحكمة. طبعا اتعودنا في الحلقة اللي فاتت إن احنا نختم بحكمة عشان تشجعنا على التعلم، وفي نفس الوقت نتعرف الصينيين لما يحبوا يقولوا حكم بيقولوها ازاي. فالحكمة معانا النهاردة، بو با مان تيو با جان. يعني ايه بو با مان تيو با جان؟ يعني ما تخافش من البطء، ما تخافش انك بطيء، ولكن تخاف لو وقف. فاستمر مهما كان سعيك بطيء، استمر مهما كانت خطواتك بسيطة، استمر مهما كانت خطواتك صغيرة. زي ما اتعلمنا في الحديث الشريف، قليل دائم خير من كثير متقطع. وصلنا لنهاية الفيديو، اتمنى تكونوا استفدتوا وفهمتوا الجملة العددية بشكل اوضح، وقلنا ان شاء الله في جزء تاني للجملة العددية. ودلوقتي عايزاكم تكتبوا لي في التعليقات جملة عددية بالصيني مع اي حاجة حواليكم، او كمان تجاوبوا على اسئلة اللي انا سألتها لكم في الفيديو. ولو عندكم اي سؤال اكتبوه وانا هرد عليكم. وما تنسوش لايك والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس عشان توصل لكم الحلقات الجديدة اول ما تنزل. اشوفكم في الحلقة الجاية. سلام، 谢谢你们，再见。